سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ ان شاء الله كلكم بخير وبصحه وبعافيه يا ربي. مبروك العواشر كلها، نبقى نقولوا مبروك العواشر حتى يوصل رمضان، حتى يوصل سيدي رمضان ان شاء الله. الله الله يقدرنا على الصيام وقيامه ان شاء الله. البنات اليوم غنديكم لواحد البلاصه اللي بغيت ما كرهتش يكون المحتوى ديالي زوين، وفين ما نديكم معايا شي بلاصه نهضر لكم على ديك الحاجه. واليوم غنديكم معايا الليزر، واحد العياده هنا حدايا. انا دائما كنختار غير البلايص اللي حدايا، صح كاينين بلايص بعاد وفيهم تخفيضات جد رائعه. يعني تخيلوا مثلا هادشي اللي نديرو انا كامل فول بادي، هما كيديروا فيه 3 الحصص 4 الحصص 5 الحصص. بس اختكم هذاك الشيء بعيد عليا، وانا عندي وليدات، والوالده ديما مسكينه كتصوم، والوالد تبلا ليا بالزراعه، وما مقصرينش مساكره كيقبطوا ليا الوليدات وداك الشيء. ولكن خصني نرجع باش نهز عليها شويه الحمل، لحقاش ماما راكم عارفين مريضه، واللي كيكون دايز عليه السرطان كيكون دغيا كيولي يتعصب. المهم داكشي علاش اي حاجه كنديرها غير حدايا هنايا. بنات عين الفايضه، بنات جبل حفيد، راه كلشي ولا حدانا، ما نحتاجوش نمشيو نجريو حتى للسوق ونحتاجو لهذا. ولو زايد شويه شي ثمن بسيط، راه هي ديك غاديك الطريق طويله، راه مصيبه. وخصوصا الحراره دابا كلشي ولينا بغينا غير حدانا الحمد لله. ديفش عليا اختكم مريضه. المهم البنات انا غندخلكم معايا دابا لحصه الليزر. غنشارك معكم الليزر، ونشارك معكم هذاك الشيء اللي كناخذ من عندهم ولقيت عليه نتيجه. والله البنات صراحه انا البنات اللي كيشوفوني مباشره على بشرتي يعني حسن ما في الكاميرا بشرتي يعني زوينه، وخايده من عندهم اشياء زوينه اللي غتستافدوا بها. ملي درت عندهم هذاك الشيء زادت يعني البشره ولات زوينه. انا الحمد لله بشرتي صافيه، يعني ما فيهاش تصبغات، ما فيهاش الكلاف، ما فيهاش بزاف الحوايج، يعني بشرتي صافيه. بس فيا داك الشيء ديال الصغر، كيفاش كان فيا حب شباب، فيا ندب، وبقى واحد شويه الحفر ما باينش بزاف. ولكن الانسان كيبغي يزيد يهتم في راسو شويه، تيبغي يبان شنو كنقولوا، يبان للراجل ديالو زوين، ويبان وتباني حتى انت في المرايه، ملي تشوفي المرايه تقولي واو. يعني الواحد كيبغي يهتم في راسو. انا كان فيا الحبوب في المغرب، والله العلي العظيم كانوا كيقبطوني وانا غاديه مع ماما، وكيبقاو يقولوا لي عافاك شنو كديري لنا البشره ديالك. والله الناس اللي كيعرفوني غيفهموا هاد الهضره. واخا كان فيا الحبوب كانت عندي واحد البشره زويونه، وكنت كندير غير العسل الحر وشيرلي هذيك الفتره. تخيلوا ما كانت الحركه يعني ناقصه وداكشي، وكدير البوماده ديال الشمس. هذيك الساعه كنت كندير واقيلا باقا عاقله واحد البوماده ديال الشمس سميتها اس في ار واقيلا بحال هكا، كانت زوينه. عرفتي كان داك الشيء والله كنت كنديرها. والله تنقول لكم كيوقفوني الناس في الشارع، شنو كديري شنو كديري البشره ديالك، شنو كديري لشعرك. دابا كبرنا وولينا داك الشيء باغي نشريو فلوس صحيحه. المهم البنات كما قلت لكم انا بشرتي اوكي، بس زدت عليها واحد الاشياء اللي رجعتها اوكي اكثر واكثر. غنشاركها معكم دابا ملي ندخل العياده، ونشارك معكم السيرومات التخربيق كامل اللي كناخذو من عندهم، ونشارك معكم جلسه الليزر اللي كندير. ما انتم عارفين ما كنبينش الجسم ديالي لانني انا منقبه. غنبين لكم واحد لي سباس بسيط، ونعطيكم النقط ملي تمشيو ديروا الليزر تقولوهم ليهم باش تستافدوا. حيت انا جربت هكذا وجربت هكذا، جربت ديال 2016 2015 وجربت حاليا. هو داكشي كيتقدم. 2016 درت 3 الجلسات وما بانتش النتيجه. هاد اللومير العياده اللي مشيت ليها من جلسه واحده كتبان النتيجه البنات. وكنصحكم انا بهاد العياده بالذات لحقاش بعدا كلهم اللي خدامين فيها مغربيات، وانا كيعجبني نطلعوا المنتوج المغرب ديالنا. وعاد كتمشي تحتي معاهم شويه الدارجه كتخرج هذيك الساعه واعره. وخليكم معايا غندخل وناخذ معكم واحد الاغراض اللي غتشوفوهم معايا، اللي حتى هما مهمين الكل ست بيت، اللي كيزيدوا من جماليه المراه وكيزيدوا من هرمونات الانوثه. المهم خليكم معنا حتى الاخر.
وغنوريكم الفرق ما بين شنو الناس كياخدوا الاماراتيين وشنو حنا كمغاربه. كاين واحد النقط عندهم اللي انا متفقه معاها مليون في المية، وكاين واحد النقط اللي انا ضد فيها مليون في المية. بعد يلا خليكم معايا وتعالوا ندخلوا دابا. هو البنات هذا هو المركز اللي مشيت له، راه زوين بزاف، سميتو لوميير كوسميتيكس، زوين بزاف والخدمه فيه زوينه وكل شيء فيه زوين. غندير معكم واحد الجوله هنا في البارا فارماسي ديالهم، غنوريكم الاشياء اللي خديت من عندهم، راه زوينه بزاف. ان شاء الله ندير لكم روتيني ليلي وديك الساعه تشوفوه. ان شاء الله البنات. هادشي راه كله زوين، كل الشركات كاينه فرنسيه وكاينه المانيا، بس انا كتعجبني في السيرومات كيعجبني صراحه هذا. سميتها سكين سوتيكلز، واحد السيروم عندهم داير ب 700 درهم، ولكن راه واعر ما تحتاجي ديري حتى حاجه. وهذا عاوتاني السيروم كنديرو بالليل ديال افين حتى هي شركه معروفه. اما في لورغا صراحه خايده من عندهم الواقي الشمسي كيحمق. جربت اني نبدل هذا الستودرم ديال واقي الشمسي، راه هو عندي دابا ما عجبنيش يعني. دونك الشهر الجاي ملي سالي لي هذا غنرجع للفيلورغا. دابا وريتكم 3 الشركات كل حاجه كتعجبني فيها حاجه. اما البنات هذا ستودرم عجبني فيها واحد الكريم اللي شاركته معكم هذيك المره. سميتو هو تيشد البشره، الناس اللي كيدخلوا في الثلاثينات لازمهم هذا الكريم هذا، ولا من 25 انسان خاصو يبدا هذا الشيء باش ما يجيولوش التجاعيد المبكره. ودابا غندخل معكم لحصه الليزر وغنوريكم طريقه الليزر كيفاش ولازم تعتمدوها البنات. خاص ملي تدخلوا معاها ترسم لكم واحد القلم باش دير لكم كيف قلت لكم البنات انه خاصها ترسم لكم هذوك المربعات في رجليك في يديك في المنطقه الحساسه في اي بلاصه، وتخدم لكم بالبلاصه باش ما ينوضش الشعر هكا كل بلاصه فيها وبلاصه ما فيهاش. المهم هاد اللومير البنات والله النتيجه راه من اول استعمال، غير ركزوا نتوما على هاد النقطه هذه وان شاء الله كتحصلوا واحد النظافه في الجسم، واحد يعني الملمس كيولي زويون. الليزر راه شي حاجه اللي طوب صراحه، انت كترتاحي فيها قبل اي حد اخر، كتحسي بنفسك انك نظيفه. واهم حاجه البنات اللي تركزوا فيها انها تكون رسمات هاد المركبات المربعات. ونخليكم هذا المقطع هذا. Why are you taking videos, madam? Why are you taking videos? For Instagram. Instagram? كيف ما قلت لكم البنات انهم كيخدموا بواحد لماشين اللي هي عالميه اللي سميتها كانديلا. دخلوا وانتم مطمنين، هذه هي احسن لي ماشين حاليا اللي انتي تخدمي بها وما تخافيش لا من حروق لا من تصبغات لا من اي شيء. بس اهم شيء الحمام مغربي لا صافي راني مريضه. المهم البنات انا راه خلصت الحصه ديالي ومشيت انايا ناخذ مشروبات باش نديرها ساخنه، خصوصا انه قلت لكم يجي رمضان ماما هي كدير لي هذا الشيء هكذا ولا نوض نديرو انا ولا هذا كيجي ساهل. بالعكس هاد ليبتون اللي كيكون ساهل انا كيعجبني، هاد اللي بالنكهات صراحه زوين وغينفعني. بغيت نحطهم ناخذهم باش نحطهم في البار اللي صاوبته حتى غرفه النوم باش يجيني ساهل، ما نبقاش نهبط حتى لتحت المطبخ وعاد تسخن الماء وعاد زعتر وهذا. بغيت نخلي كل شيء حدايا، هذا بالزنجبيل اللي بالعسل اللي بالرمان اللي بالحامض اللي بالبرتقال اي كل شيء، حتى اتاي مغربي يعني الا مشات ماما راه كل شيء موجود حدايا غنبقى نديرو هذا. يا ماما بغيتيها غير باش دير لك صراحه اي حاجه تتكون من يد الام تتكون بنينه سبحان الله لها واحد طعم اخر. دخلوا عندي تقريبا شي 3 البنات كيقولوا لي حياه رحنا يلا جداد في الامارات وبغينا نعرفوا القهوه العربيه.
البنات حتى هاد اليانسون راه زوين الكحه بزاف، وحتى الوليدات الصغار انا كناخذ لولدي باش يهنيني في الليل مع كيبدا يرضع بزاف في الليل، وانا كنرضعه ولات كتعصبني صراحه، وخديت اليانسون ليا وليه. واما بالنسبه للبنات القهوه العربيه، ها هي القهوه البنات، كاينه العربيه كاينه الاماراتيه، هذه سعوديه بس صنع اماراتي اظن محلي هنا. صافي البنات، المهم البنات اللي جداد، هذه هي القهوه العربيه، لما لقيتوهاش في شي بلاصه راه غتلقاوها في هذا سبار سميتو، ولا اللولو، ولا اي حاجه راه فيها الزعفران، فيها الهيل، فيها القرنفل. باش كنصحكم واخا فيها هذا الشيء نتوما زيدوا من عندكم ملي تكونوا ديروا القهوه. دابا نشارك معكم الطريقه، بس غنقول لكم غير حاجه بسيطه، انكم تزيدوا فيها القرنفل من عندكم، وتكونوا طاحنين الهيل وتحطوا الهيل، وتزيدوا زعفران فريش، يعني كل ما كانت اشياء فريش احسن. واهم شيء الا بغيتي القهوه تجيك زوينه، غديري واحد الغليقه ولا واحد المعلقه ديال ماء ورد، لانه كيجي في القهوه واعر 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 واعر. ايوا هادشي اللي كاين. وبغيت نشارك معكم البنات، مشيت ماما طلباتني السردين، مشيت ما لقيتش السردين. شنو لقيت هاد السردين عندهم تيكون هاد الحوت ديالهم، ما عرفتش كيقولوا الشعري، ما عرفتش شنو كيقولوا لهم هنايا. باش تشوفوا البنات هنايا هاد الحوت تيكون يابس، سبحان الله. شوفوا الثقافات والعادات كيفاش كتختلف، كل بلاد وكيفاش كيديروا لها. هذا راه الحوت البنات يابس، وكيطيبوه مع العيش ابيض، وكيديروا واحد الصوص خفيف بحال هكا وكياكلوه، راه ما كيجيش خايب، راه كيجي زوين البنات والله. البنات اللي هكا في الخدمه فيت في وما عاد نقي الحوت عاد هذا راه كيجي زوين صراحه، جربوه. وهذا المسمن انا كندير حيت تنشارك معكم هذا الشيء اللي سهل وبسيط، حيت ملي ما كتكونش ماما هذا الشيء انا هو اللي كنستخدمه في داري. ما كنعرفش نعجن المسمن، ما كنعرفش بزاف الحوايج، السردين عاد نقي وهذاك الشيء. تنجي الحاجه السهله. خفن زربن كيف قال هذاك المغربي، يقول يا ريت لو كنتي بحال خفن زربن. المهم البنات، هنا جيت عاوتاني نشارك معكم الاشياء ديال رمضان. شوفوا البنات، هنا كنعتمدوا اهم حاجه عندنا في المغرب، كنعتمدوا واخيرا اهم ركن في البيت، وختامها بالمسك البنات. ما تنساوش ان تاخذوا كل شيء اللي تاخذوه، تاخذوا السجادات وديروا واحد الركن زوين في البيت. وشوفوا هاد السجادات حمقوني ديال الدراري الصغار. ان شاء الله يوم يجي خليفه غنشارك معكم الركن ديال الصلاه، غنديروا واحد الركن زويون واللي غنصلي فيه ان شاء الله جميع. يعني تخليوا ولادنا يحبوا الصلاه ويحبوا العباده، خصوصا في هذا الشهر الكريم. الله يسمح لنا والله يغفر لنا اذا كنا مقصرين في الاشهر القبليه، بس هذا الشيء اللي هو ضروري خاصنا نعتمدوا في بيوتنا. والله يسمح لنا ويهدينا ويغفر لنا ويغفر لكم ان شاء الله. سلام بنات، انا رجعت لكم. عرفتي شنو؟ ما قدرتش نتحكم في راسي في الكحه. صافي ما قدرتش عييت، قلت صافي نمشي. انا خايفه اللي يقولوا لي فك الكورونا، وقلت صافي ضروري خصني نمشي. وهاني جيت للعياده دابا. هاد العياده غير في الطريق عن حدايا، دابا غندخل نشوف الباب هنايا بكثرة الدوخة. صافي ندخل والشمس، ندخل نشوف شنو كاين. خليكم معايا ان شاء الله تكون نتيجة سلبية. ايوا هنا البنات دخلت داروا لي فحص كورونا، بس بغيت نشارك معكم الوزن ديالي، لانه اغلب البنات تيقول لي تيقول لي ضعفتي، ولكن اغلبيه تيقولوا دبه في التيك توك دايرين لي حاله اني سمينه بزاف. البنات انا راه انتم الكاميرا كيفاش ظالماني، انا راه ما دباش ما تنعرفش البنات اللي غلاضات ولا شي حاجه، بالعكس راه الغلط غير صحه اختي. الله يرزقنا الصحه احنا وانتم ان شاء الله. الوزن ديالي كما شفتوا راه 68 كيلو. ودعيوا معايا البنات في اخر الفيديو ان تكون نتيجه سلبيه، لانه صراحه فعلا عيانه بزاف هذه الفتره، هذه عيانه بزاف. ان شاء الله ما يكونش الكورونا، وهذا اهم شيء. والله واخا اليوم ضراتني بزاف، والله الا تناقشت انا وديك الممرضه اللي تما، حيت ضرتني بزاف. فنيفي دخلت لي هذاك ديال الفحص، فنيفي بزاف ضرني.
وصافي البنات، نخليكم دابا وبسلام عليكم الى فيديو اخر، والله يحفظكم وينور طريقكم ان شاء الله، ومع السلامة.